صار لي 25 سنة ناطر اتلاقى بحدا من الماضي. وسام غرقان بالماضي. جاي لخبرك كل شيء صار بوقتها. أنا تجوزت حنين على أساس هي أنت. عم بتخوفني بحديثك. تطلب تتجوزني أنا. ودانيا هيدي البنت صار بتشكل خطر عليك. تورطت بمشاكل منا قدها. مش رح أسكت ورح أفضح. ما بنصحك تتحديني دانيا وتوقفي بوجهي، ما بنصحك. ما فهمت. بأذيكي. هذا زلمة بخوف كتير كتير. برداني أنا. والأيام بيناتنا. ما بدي موت، ما بدي موت. يوميا بعد الأخبار على MTV.